الميعاد قرب، واللي حصل على ارض الهلال السوداني في ملعبهم لابد ان هو يرجع، وهيرجع في ارض الملعب. احنا بتوع الكوره واحنا بتوع ارض الملعب، واحنا هنرد في ارض الملعب. لابد ان اللعيبه النهارده تكون رجاله وقد المسؤوليه، ومش هقول انهم ينتصروا للاهلي، ورغم ان الانتصار لازم يكون للنادي الاهلي، ولكن لو مش هتنتصروا للنادي الاهلي انتصروا لنفسكم. افتكروا اللي حصل معاكم في ملعب الهلال هناك، وردوا في الملعب وردوا بنتيجة كبيرة، ردوا بنتيجة ساحقة على الهلال السوداني. عرفوهم حجمهم، وعرفوهم من هو النادي الاهلي، وعرفوهم ان كل البروباجندا اللي هم عملوها دي ما هي الا انهم بيحاولوا يكبروا نفسهم ويعملوا صيت لنفسهم على حساب اسم النادي الاهلي. عرفوهم انهم جنب النادي الاهلي لا شيء. عرفوهم ان النادي الاهلي لما يروح اي مكان لابد من استقباله احسن استقبال، لان هو كبير القاره، وانهم غلطوا غلطه كبيره جدا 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 بالطريقه اللي اتعاملوا بيها مع النادي الاهلي هناك. عرفوهم كل ده. كونوا رجاله وكونوا قد المسؤوليه. الاداره بتاعتنا وعملت اللي عليها، وجابت تصريح بدخول 50,000 مشجع للمدرجات، والجمهور وبدوره وعمل اللي عليه، وحجز التذاكر في ساعات معدوده، في 6 ساعات تقريبا كان 50,000 تذكره محجوزين. الباقي عليك انت، الدور عليك انت تكون راجل وقد المسؤولية، وقد تيشيرت النادي الاهلي، وقد الجمهور اللي حجز 50,000 تذكرة في 6 ساعات. الجاي بتاعك انت كلاعب، انتصر لنفسك وانتصر للنادي الاهلي، ورجع حقك وحق النادي الاهلي باللي حصل هناك في السودان. افتكروا وخليه في ذهنك، وانزل حط عليهم في ارض الملعب بالمصري كده. تخيل شكلك لو قصرت بعد كل ده، قصرت بعد كل اللي مجلس الاداره عمله، بعد الملحمه اللي عملها الجمهور، وبعد حاجات كتيره جدا بنشوفها اليومين اللي فاتوا. تخيل انك قصرت وحصل حاجه لا قدر الله، صدقني مش هتطرحها. الجمهور جاي صايم وطلعان عينه في الطريق حرفيا، فكون راجل عشان هم جايين يشوفوا رجاله. فخلينا نقول التشكيل سريعا. الشناوي في حراسه المرمى، اكيد طبعا من الشمال لليمين علي معلول، ياسر ابراهيم، عبد المنعم، محمد هاني. خط الوسط هيكون اليو ديانج ومروان عطيه، قدامهم القندوسي. هيكون طبعا احمد عبد القادر والشحات وكهربا في الهجوم. ده تشكيل انسب من وجهه نظري انا، من وجهه نظري الشخصيه اللي ملهاش قيمه على الاطلاق. التشكيل اللي هيحط كولر ممكن يكون مغاير لده تماما، ممكن يكون تشكيل تاني تماما، واللعب هيكون من وجهة نظري في خط الوسط والاجنحه، ولكن خط الدفاع فهو ثابت. كهربا من وجهة نظري فهو ثابت. القندوسي اتمنى ان هو يكون برضو ثابت. اللعب بس هيكون في تغيير بسيط في خط الوسط او الاجنحه، ولكن ايا كان التشكيل اللي هيحط كولر نتمنى ان هو يوفق في اختيار 11 لاعب، وانا واثق ان شاء الله اي 11 لاعب هيلعبوا المباراه دي هيكونوا قد المسؤوليه، وهيكونوا رجاله، وهيفرحونا. وان شاء الله هنصعد من دور المجموعات بعد معاناه عشناها ودايما بنعيشها مع النادي الاهلي، ومش جديد على النادي الاهلي اللي بيحصل في دور المجموعات ده، ولكن ان شاء الله هنصعد، ومن الجاي هتكون الدنيا خير، وهنقدر اننا نوصل للنهائي ونفوز بالبطوله. ليه لا؟ ما احنا النادي الاهلي ومتعودين على كل ده. وبكده حلقتنا بتكون خلصت. نشوفكم بعد المباراه. سلام.